ستة أسباب لتحصيل لذة الصلاة سبب عليجا 100 صلاة برباچسا صلاة أركم سي سورة سبب عليجا سن توقو خيسا حضور القلب ثم التفهم ثم التعظيم ثم الهيبة ثم الحياء ثم الرجاء ها اتيادا قارت سبب عليجا خصلاة خي صلاة دغادا صلاة روحي قبط قل صلاة 100 إسا صلاة من صلاة تو اتتنغرت سبب عليجا وانجو توقو خدرا قلب برجرات حضور قلب جني قلب برجرات باجا قلب برجرات جچون كن جاء وني خنر نما غراغا وهو الاهتمام صلاة مانو سياچسو او وان سجباتو يا دمان كنا قلب رسينفو قلب تبرجرات هي كان جو هنجل وهو حضور القلب يچون ما اهمك وان سياچسي جچو او وان سفردي جچو اما توكو خدرا قلب برجراتو جتيتو مقبطات قلب برجراتو غزي ين هي كانسا غزي سينجت وان سجباته دا بك سجبدوتي قلب تجرتي وان سجبا هي كان اكريتو دا خطابه سن ركعتين قبدي وهو ما اهمك شدة الاهتمام قرآن الرتي يا يحيى بخذ الكتاب بقوة خطابهم ننفضوا جنان بحضور قلب اهتمام وان سجباته قبا وان اتياد بيجو بقات اتياد سنجد قلب انت بوبان تربين سيرك خايبون اتيادو صلاة التنجرا يا دجوخان صلاة وان جباسي توجيجو قلب برجراتو نيكانيسا صلاة وان سجباته أكنا توكو خدرات إني لما فا الفهم صلاة غنا وانجت بيهودا خطبة دماء دبريرتي الله أكبر الرقاسة هنگ سلامتوت بككنا جرجي هميتين توي لا الخيسا الحمد لله رب العالمين وقاجي ربين كيا قبرتش كيا نفار سجي الرحمن الرحيم فارون الرجي بسجي أنا كنا جي ربنا كنا جي نافبوب بعد خيتشينجا حديث مسلم يوديس الرحمن الرحيم قبرتش كيا فارون الرجي بسجي مالك يوم الدين نبود سجي إياك نعبد وإياك نستعين خن نافي قبرتش كيا يدوتي بايلما جي نمالي خبيرو قبرو لبورتي خبيرو نمالي خبيرو تنگرگار صفتو لبورتي بايلما جي أنا قرأوساني ديبسا آية خننا أوف ربنا كنا جاء حاسا خنا إفتي ببا بكبيرو تيمال غوتا محمد صلى الله عليه المنجد كنا جي 35 أسبابا للخشوع في الصلاة رسالة جد سبب عليه صدوم يسدي وان صلاة خيسة اتين ربي فقجد إرقى سخاف جيه خطابة سنرتي أتي خربين فاتحة هو أتي قرأت جزي أتي كنجد ربنا كنجا هذا وكان إفتى بوبا بكبيرو أكمل تتيفتن ديسي يابو نما خبجان أمي كم ربي سبولي جاكم خربين أكنا سينجاجو هذا وربنا أكنا جاجو غنا أكنا جابي خدان إنقذ دهيمتين جرا أروان رديبو فيكم أكسمتين في كسم في هي إهدينا الرقاسة هنگا ولقبالين قوت خوني قبر الجخياتي واني خدات إساف تهادا جاء كنا هقا جلبا قبط قدنا ربيتي فقجي يا دخيتي بيكا موقف هي كان ساتي سكسما بيت هي هقا والجتو لربي الحمد دعائي غري خيسا كنات جرا فارو ربي خياف تهادان أكيد برهون غرغار سربيتين تي نغرغارو سارتي غلن خساتي يچودا خايم القيم كنا نسيجي لال سمع الله لمن حمده وقاجي ربنا ولك الحمد يا ربي خينيا فارون سيفتهادا مال رتي غاري دلغي في غدنتي نفدبت رتي
قارين إني دلقي صلاة فارن نغرغارو فات أغرتي وني دبركم سين تهجتو دا إداهين إشارة لتشنجرتي غدو جمع دبرك 60 سنين هقا سجودو مالجا الربي غياب قجادا قالي ربي تيفي قدنا ربي تيف قجادا أنا كنماتو قدنا غياتنا نرائيقما أكوان كنجو هقاني والتحياتو تاو قدنا ربي دكي سميتي أكوان فولدر ربي إساتاوتي التحياتو هي كان قناتيس أكنمت ومقاقلين ديمدد في تيرن ديبو في دي خصدفا خلمفا الفهم وانقرأ بيهو دا خطبة دينجد دا خيستين همي سندقي قادي دمي إرن ديبو أما ها توقو خدرا قلبي دا جراتو خلمفا دا وانقرأ بيهو إني صدفا التعظيم قدنا ربي فولسا دابتو بيهو قبا حكومة دابتو سن يعني كنا وني كنا خيسات نميسو إسا خيس جراتو قبا لال قدنا ربي دبتني درء تعارض العقل والنقل ابن تيمية كتبي أكيوجا ابن عباسي جاء دچينتون تربة سمين تربة بل إني سي أمنا متى إبشني غرام فردين سي أمنا متى إبشني سمين تربانيس دچين تربانيس أكسما خوني كرسي غيزتي وسيع كرسي يو قرآن دغيسني بي كرسي غيزة يو ديبي أكا شلنجين تربا دري الدنيا رد دربمتي فكاتا كرسين توني هقوني في واني سي وجي جيرون عرشي غيزة قايمتي أكاريبو سمين تربون كرسي غيزة فكاتو سن فكاتي عرشي في كرسي واني ربي نومي كل ما سوى الله اوما ربي قوتمت بكا ولد ديبته كخردلة في يد أحدكم أكفري مدار رافو حركتكو خيساني خيسا خجروتي أبو وان الراسي قلو قبر أكيجت ربي قدنا إسام ملي وصفمادا قدنا دانغان قبنين دبتمادا الله أكبر ربي كسيتي فين دابدا سبحان الله كن ياني سا خنتوبا خان أكا أوما ربي غيزة تفكروتي أكا نجرين قدنا ربي بيقودا حكمو أسماء في صفة ربي دبتو تات واحد الأحد الصمد جتشون كن هيك كانسا أكنا رجعي فتن خنمالين قمنو دين الرأي خنمالي وان فول ربي تندي نقمنو جمع خنماف دفني خنماف تاو جرابك مانك خنق أبدا لال خقول والله خيس جروبون مقالمان خنان صفة سرا أحد جتشون سن منفرد خطا بها توكو تها توكو خطا بها دا وقويم بك أفر ديتين قل هو الله أحد جين ربين اسم إرانا غافة تنسنبر توكما أحد توكما توكن في ذاته في أسمائه في صفاته في أفعاله أفري هاي أفران كان كيبوتين أقوت ربين توكما جنان خطا بها جنان ذات سا خيستي والمامي هنجرو توكما ليلا منجرو أسمائه مقاسا خيسا يوجن خمقا أكرب بيقبو هنجرو خلاص حكما قبايتو مقاس حكما قبايتو أحد جنان ذات سا خيستي استوكما أحد مقاسا خيستي استوكما أحد صفة خيستي خرب بفقات انجرو توكما أحد دلقا كربين دلقو غدلقو انجرو خنا خيستي استوكما خبابا دهريان قبو أحد جزء يتوامي كقبتان جميل كسي قبديتي الصمد قدنا دانغان قمنا وصفا ما يتوهي كارسايا هي كمال الله نهاية له وان قدو خيزت وان التنف دبت خيزت
خباب هذا ديشو خباب هذا وان التنف دبة خيزت هي وان التنف دبة خيزت خباب هذا جئت خباب هذا خنا خيزت وان التن خباب يسان كيسا دانغا كبويتو سمدي تكنا هي كانسا لا لا أحد أوغان جوريفو أفوريني مي لا فاتينا منانما هي أحد أوغان جو أفوريني مي أفراني نمي خانا إردي بتيتما هي صفة ربين بيخا داجي بيكم ساسا خيسا دانغان كابو سمديتو سمدي وغاي ربين بيخا دا عليم بيخا دا دغيسي سان كتفسرتو بيكم ساسا خيسا دانغان كابو جيتشو دا إيساتي كنجي سمدي جيتشوتو بيكم ساسا خيسا دانغان كابو جيتشو داجي قدير دنديا دا جنان دانغاتين كابو ربي كنات دانغاتين كابو ربي كنات دانغاتين كابو ربي كنات دانغاتين كابو دانغاتين كابو خنا إيسا هيكا إيسا خميتو دانغاتين كابو دا فسرمان سنجري إيسا خميتو دانغان كابو دا تفسرمان سنجري واحد أحد يجون خطبها دا صمد وانتين خطابه سنتي دانغان كابو يجودا شوفا مقارب بيتي في قدين ربي خدا جيزتك يتو أكت يفدبت الرخيصة دانغان كابو قل هو الله أحد الله الصمد الصمد الذي له الكمال المطلق أكسي ربي كسيتي في دابت داجا أقردين؟ سبوات رب ما خنا راو مال بيت رب ما نكون سبيل مالي مي وان دغيسي تكاكب داتي وايات تكاكب داتي عمري تدين كان خيسة أسجيسي وان الراسي قال جي أيول بون سيتيسين جت مالم داتي واحد الأحد الصمد أن ربي كناتي في صلاة هاجي ميكا فرانجي سدي إني أفرف هذا الهيبة خوف مع التعظيم صدا قدين ربي في كيسا قب إبادان دلقتنا خيسات أن تعبد الله كأنك تراه أكوال لالتي غرتو ربي قبرو دا أكوال لالتي غرتو ربي قبرو خنر راهي قامفين سينوفته إبادان تيتون حقا قدين ربي وغفلون دن ديسو حالي ديرو إبادان تيا أكا قدين ربي تيواملتو أدب دبو غي خناف وهنا قطعات آهي جتو صدا خيف كيسا قب أكا ست دابتي إني كن خاف رفا جني إني شنفا الحياة رب الرا قامفي أكا إبادة إساتي في أكا قدين ربي خنا ولن نملقا ولن سمتو أكا نرا قامفتو هي نمني وان دري نما قدا داجي سبيخي قا قامفتو ما قبا يو تفيتي دري تيولي قامفتو ما خلاص هي كاسا رب الإسلام أبا سبحانه أكذت إني جهفا الرجاء يو كنوانو أخينا ما نراكيبا غلط رب الرخجيل يو كخيالانو باتي نراكيبا يو كساتي بودي خجو أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الواحد القهار الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار أما بعد صحابة تتوقع زبنا نبي في صلاة حديثة تكتشفنا قفاني مودين خبود في صلاة قلبي دافي يا دنا لا تندو خبود صلاة الله أكبر إيتي أريو وانجان كبار دوتي خبود جلبة كباتو إيرانتور خبود الجو إيرانتور خبود سجودو إيرانتور خبود قال لات في ديتوما مري
السلام عليكم جين صلاة هيك في تيبوت وعليكم السلام صلاة ندي صلاتي هاي أماس ديبيجا أماس كفي بيك إن صلاة صلاتي يعني نبي مكان كتابه كنا مال جال سنجي إن صلاة ندي ردي بي صلاتي أسرع فرد إيه أمر ديبيجا الله أكبر خوته ما في إيه تندك جيه السلام عليكم السلام عليكم هيا السلام عليكم يجي النبي هه سلامتي وعليكم السلام سلام ندي صلاتي يا ربي أمس حديث أنا سدين أكمل وجه الرديبي أمس أكمل سا خريف وصلت أريتي وانجان وني خنا راكب التماتي هند أول الراقاسي هم كانوا ماتي في ده وان كانوا بده مرد جدار بده برامي هاي هن سلانة الرديبي صلاتي ترى سجيمي أخي نقدر جاي أن خيج سلانة خنوا أما أكستاتو إيجا خيج يقول إنتين خيج النبرسي سايه هاي أكنا أكتاتو هوجا أفتي الله أكبر جد قرآن فاتحة قراتي قرآن راوا ربي سلاف سهوجو قراتي جلبك أبتيه هوجو جلبك أبتي زك جتايه أكا هنگا لفين دي بكت أسكيسة توماني نوان جان جلبك أبنا خيخان خيسة تكوني تورتيه سمع الله لمن حمده هوجو الجت هو تكو هنگا لفين همنا بوت الدبتوتي تكو لتورتيه أكاسيت هوجا سجود دمس همنا تربر سجود دي تكو لما سدي جلب لمان أفور شن ميلا لمان جا تربة همنا تربة يعني هي خنرت كاسيت جتة خنا نكاس أسرعي فينشيفني خصلاة كاسي خد بيسني هي خنا هنكا بوكس كاسيت جتة قام خي أفر تربان كنا رامي جيسته سجود دجين سجود دسان تكشو نتورتيه هاي أكاسيت ماس الراول جت تجين وقول بين السجدتين يدو سجود لماني جنيني بيكا الراول جت وقول راول جتس تكشو تورتيه وقول سجود الراول جت تكشو نتورت هوجا سجود دس تكو نتورت أكاسيت صوت أوفتا صلاة خنا جتو أكاسيت ركعتو كراسي سيفتي صلاتك وفعل ذلك في صلاتك كلها صلاتك هند غيزتي أكمل أجيس خنا صلاتي أكنا صلاتي جيت أكس كرايس جن هاي هذا هو يتمرتين جو صلاتك زي صلاة يا دك قلبي تيتين أكبريتشتا حقوق أمان دليت أكبريتشتا هي لا هنا في المجنات أسيج في تديتين جو صلاتك زي صلاة هي قلبي تيتين أكبريتشتا وان كان غوتو قبته قراتي تنما غنا ايملتو ديمتي وني قرات انجلتو صلاه كان خغافه سي اولا سي وجه اولا موتاو ابلو دي جنازه خوتا غافه جان ابلو بر ابو ور عباداتي خجاني نكتا بلو بر حقناتي خجان صلاه ربي خيافتو ان شاء الله تعالى حمله تستهاومو اكزت هي يادان حقسي قامان حقسي صلاة على إنقد همتين جرا أذانا في وضوء الرائع قلتا صلاة كيسا قلبين أكنتاتا خن ولك كبتا إسا خاراتي في خقافة خنا هندي صلاة نغي والربي خيت السدي إسا أكتو بربادا اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وآخر دعوتي أن الحمد لله رب العالمين أكم الصلاة